السلام عليكم، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم راح أشرح لكم أسهل طريقة لتنظيف حردة الرقبة وتشطيبها. هي السجاف. طبعا الطريقة هذه جدا سهلة، إذا حابة تتعلمينها بسهولة تابعي مع الفيديو للآخر. أول شيء راح أنسخ حردة الرقبة. أنسخ الحردة على ورقة خارجية وأنزل حولها بشكل دائري بمقدار 8 سنتي تقريبا أو أقل إذا حبتها تكون صغيرة، وممكن أزيد المقدار المناسب لأي، يعني كل شخص له مقدار مناسب له. المهم إنه يكون محيط بالرقبة من كل اتجاه. ننسخ الباترون الأمامي والخلفي. الباترون عندي نوعين، نوع يشمل زيادات الخياطة مثل الباترون بالفيديو، فقط ننسخه كما هو مثل ما سويت بالفيديو. لكن لو كانت الزيادات تضاف أثناء القص مثل الباترونات الجاهزة، هنا أضيف نفس زيادات الخياطة بالفستان نفسها بالسجاف، يعني زد 1 سنتي حقة الخياطة في الفستان، أزيد في السجاف 1 سنتي مثل ما نسوي في الباترونات الجاهزة. هنا الموديل عندي في من الخلف سحاب، راح أضيف زيادة السحاب لأنها مو موجودة في الباترون الأساسي اللي أنا أشتغل عليه، فهنا أضفت 1 سنتي وبعدين حطيت عليه باترون الخلف لأنه السحاب في الخلف ونسخته. وفي طريقتين للنسخ سهلات، ممكن إني أستخدم العجلة على الورقة وبعدين أرجع أرسم على الثقوب اللي هي ترسمها، وممكن أستخدم العجلة على الكربون وهو على طول راح يرسم لي، ما يحتاج أرجع أرسم من جديد. الآن عندي قطعتين من السجاف الأمام والخلف. عندي الطول حقها يعني 8 سنتي كلها، أقدر أقصرها عادي. المهم إنها تتطابق من هذه النقطة اللي هي منطقة الكتف، لازم تكون نفس العرض حقها. يعني عادي لو أنا مثلا بخليها 4 سنتي من الخلف وبس، أهم شيء لما أوصل الكتف راح يكون نفس المقدار اللي أنا سويته في الأمام نفسه في الخلف، عشان تتطابق من عند خياطات الكتف وتصير مزبوطة. بعدين أقصها بالطول اللي يناسبني وأحطها على القماش. أضعها الآن على القماش. عندي الأمام أنا أساسا في الموديل الأساسي هو على مثني، فأضعها على مثني وأقصها على طول مباشرة بدون الزيادات، لأن الزيادات أنا حسبتها أساسا موجودة عندي في الباترون اللي أنا نسخته. لكن لو كان في زيادات نحطها نقص مع الزيادات، ننتبه لهذه النقطة. وبعدين أشبكها من الأكتاف بعد ما أنظف الأطراف حقتها. من عند الرقبة ما يحتاج تنظيف، المهم أني أنظف الأطراف اللي راح تكون ظاهرة في الفستان. راح أشبكها من عند الكتف، راح تكون عندي حلقة مثل ما تشوفون في الفيديو. قطعة السجاف اللي أنا عملتها راح تتطابق تماما مع حردة الرقبة في القطعة الأساسية. خطوات عمل الفستان بالكامل راح تنزل بإذن الله خلال الأسبوع القادم. راح أضع الفيديو فوق إذا نزل بإذن الله. نطابق الكتف في السجاف بالكتف في القطعة الأساسية، بيكون خط الكتف تماما مطابق لخط كتف السجاف، ونثبتها بالدبابيس عشان ما تتحرك أثناء الخياطة. ونخيط على حردة الرقبة مقدار 1 سنتي اللي هو مقدار زيادة الخياطة الأساسية في حردة الرقبة. نهتم إنه يكون خياطة مضبوطة وعلى خط مستقيم عشان يعطينا مظهر مرتب. بعد ما نخلص نقص مثلثات يعني قريبة من حد الخياطة عشان ما يتكلكع معنا. يعني هذا الشيء يريح الحردة ما تكون مشدودة معانا. ننتبه إنه ما نقص الخياطة اللي إحنا ماشيين عليها، نقص مثلث تقريبا إلى حد 3 ملي قبل الخياطة، ونستمر على طول الحردة لأنها منحنية. ضرورية هالخطوة هذه لا تغفلونها. بعد ما نخلصها نسوي الأندر ستيتشنج اللي هي غرزة بينها وبين الخياطة الأساسية 1 ملي أو 2 ملي تقريبا. نخيط على قطعة السجاف، ندخل المثلثات في قطعة السجاف عشان يتجنب الكلكعة اللي حتكون لنا في القطعة وتعطينا مظهر مرتب جدا جدا. مثل ما تشوفون نمشي عليها على هذا الخط جنبه بشوي 1 ملي تقريبا أو 2 ملي، وتكون تحت على قطعة السجاف ما تبين عندنا في القطعة الأساسية. يعني الآن شوفوا في الماكينة ننتبه إننا ما نميل في الخياطة على القطعة الأساسية، هي حتكون على قطعة السجاف. هذه الغرزة تخلي الشغل مرتب، تنقله من عادي إلى بروفيشنال. ونمشي على الحافة بالمكوى بشكل سريع.
وبعد ما ركبت السحاب وصار السجاف عندي جاهز. أتمنى أن الفيديو أعجبكم، لا تنسوني من الشير واللايك والسبسكرايب. شكرا لكم، شكرا فيديو قادم بإذن الله.